بستعمل 70 جرام عدس منقوعين من امبارح، بدي اخلطهم منيح ليعطوني قوام ناعم. بيضة كبيرة، شوية زيت زيتون، ورشة ملح، وخليهم رشتين. أنا رح أضيف كمان مع رشة فلفل أسود ورشة كمون. رح أضيف معلقتين طحين لتحسين القوام، أو استخدموا طحين حبة كاملة. baking powder كمان بدنا شي نص معلقة صغيرة. 30 دقيقة على الفرن على درجة حرارة 180، وقبل ما تستوي ب5 دقايق حبيت حولها لبيتزا. شوية دبس فليفلة، شوية صدر دجاج، شوية موزاريلا، برجعها على الفرن 5 دقايق، وهيك بتكون الخبزة خالصة. شوفوا لي هالمنظر الذهب. 8 قطع، القطعة الواحدة حوالي 70 كالوري، حوالي 4 جرام بروتين. لازم تجربوها. إذا عجبتكم الوصفة ما تنسوا تحطوا لنا like وتكتبوا لنا آرائكم بالتعليقات. بشوفكم فيديو جديد.